باب الأماني متاح الكل متمني، وباب الفرج قال وإن الصبر مفتاح. نحلم وسود الليالي خيبت ظني، تلعب معي لعبة الأصبع بمسباح روابع الأدل هم الليل وردني، وافدل عن استقبله وودع الراحة، وإن شفت ما ضيق الخاطر ويحزنني دقيت سلف الكروزر واترك الساحة. جكسار شيخ المواتر صنعة الفني، صوته يعالج طعون الصدر وجراحه، يرتاح فيها الضمير اللي يأنبني، وتهادنا العين لوسادها وطراحة، تشوفني دايما للبر متعني، لند الكروزر بعيد الدار مرواحه، كنه يقول اعتبر هذا وعد مني، والله لخلي هموم الصدر منزاحه، وانا خوي الوفي اللي يثمني، وليدفع قيمتي ما يرجي ارباحه. قلت الشواهد على خوتك يحكني، كنك زعيم يذر الناس مشلاحه، في وصفك الشعر ولو صافه خانني، تقول يا اخت الوليد بدون ملاحه، ابيك في ساعة الاشواق يظنني، لبون هود ثمرها تقول تفاحه.